السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي الغاليين، عاملين ايه؟ احلى شباب في الدنيا، شباب بغوات عصافير الزينة. النهارده فيديو كده يا جماعة هنتكلم فيه بعد غياب طويل عن عصفور الزينة واسعار عصافير الزينة في المحلات والمتداول بتاعها مع الناس في السوق. شغال عامل ظروفه عاملة ايه؟ أول حاجة يا جماعة، بسم الله الرحمن الرحيم، نبدأ ونتوكل على الله ونصلي على الرسول عليه الصلاة والسلام. النهارده كده إن شاء الله يا جماعة هنتكلم في موضوع عصفور الزينة وأسعاره تتراوح من كام لكام، وكل حاجة بلونها وكل حاجة بأشكالها. وأنتم شايفين كده النهارده هنتكلم فيها. هنتكلم عن أسعار الزبرة، وهنتكلم عن اسعار الاسترالي البدري، وكله عندنا طبقه واحده نتكلم عليها ان شاء الله. تمام، كل حاجه باسعارها بامر الله، كل حاجه باسعارها ان شاء الله نتكلم فيها، كل حاجه باسعارها. اول حاجه يا جماعه، بسم الله الرحمن الرحيم، جوز الاسترالي الزغاليل ماشي كام النهارده في السوق وفي المتداول. النهارده انا كنت في السوق جايب الزغاليل الاسترالي اللي انتوا حضراتكم شايفينها النهارده دي. تمام، انا جايب جزء الاسترالي النهارده مستلمه من قلب السوق النهارده 35 40 35 يا جماعه الغوامق، 40 فواتح. و كام متداول للزبون الزبون اللي هياخد الاسترالي. المتداول بتاع الزبون كده يا جماعه النهارده ان شاء الله يستلم الزغاليل 45. شغال الزغاليل النهارده 45، الغوامق فواتح 50، ده للزبون. طيب بالنسبه لسعر يا جماعه، سعر الاسترالي شغال. الاسترالي شغال يا جماعه النهارده احنا بنستلمه 80 جنيه ونخرج 100 جنيه. بنستلم النهارده من الزبون النهارده 80 ونخرج 100. وامرار بنستلم الفواتح بتاعتنا بنستلمها امرار 90 ونبيع ب100، والغوامق امرار 80 ونبيع ب100 حسب يا جماعه ريش ولون العصفور. انت شايف كده، ده غوامق في فواتح بقى اللي هي الالوانات اللي بيسموها بامبت، تمام، وهوركل والحاجات دي. ده كان معانا النهارده عصفور الاسترالي. طيب نيجي نتكلم على عصفور الزبرة. عصفور الزبرة كان وصل يا جماعه لحد 120 جنيه الجوز في اوقات كده من فتره، من حوالي تقريبا سنه، كان وصل 120 جنيه الجوز الزبرة. طيب النهارده ما شاء الله يا ابو سليم، اسعار الزبرة تتراوح من كام لكام. النهارده يا جماعه احنا بنستلم الزبرة مثلا بيستلم حسب الفواتح، في مصبعه، في غوامق، في بلاك، في حاجات زي كده. طيب احنا هنضرب في الاجمالي لو كله ابو ياسمين الجوز في بعضه، نعرف نستلم بكام. نعرف نستلم النهارده ان شاء الله يا جماعه 60 جنيه الزبرة، و55 60 سعر الزبرة، يعني هدت شوية عن 120 جنيه كده، كويس أحسن من الأول كتير. طيب بيع يا أبو ياسمين الزبرة كام ماشي في السوق النهارده؟ المحلات بنبيع 80 جنيه ونستلم 50 60 جنيه في الزبرة. في بلاكات بتوصل لحد في بلاكات وشوش في الزبرة بتوصل لعمين 80 وتبيع 170 وتبيع 90 كده، يعني حسب لون فرد الزبرة. في فراولة، في بلاك، في فواتح، في شوش. ده النهارده كان بالنسبة يا جماعة للزبرة. طيب هنرجع تاني نتكلم عن عصفور الجو. طبعا كلنا عارفين يا جماعه العصفور عارفين عصفور الجو، تمام، كلنا عارفين عصفور الجو. طيب هنتكلم النهارده يا جماعه معاكم برضو عن سعر عصفور الجو. عصفور الجو ده خلي بالكم يا جماعه بياكل رز شعير، بياكل رز شعير. طيب تمام يا ابو ياسمين. طيب عصفور الجو ده ابو ياسمين سعره كام؟ التراوح سعره يا جماعه كان وصل لحد 300 جنيه، النهارده سعره ماسك 200